شباب، اليوم بدنا نعمل تجربة اجتماعية بنص رام الله. التجربة هي عبارة عن محمد ابن اختي بده اليوم يطلب ولعة من الناس. قديش عمرك محمد؟ 10 سنين. شو بدك تعمل؟ اطلب ولعة من الناس. أخي يلا شوفونا. معك ولاعة؟ معي ولاعة. وين ولاعة. تدخين؟ ريحة الجسر، ريحة واحد. هون كم سنك؟ ايش بتسوي؟ شو ولا السيجارة؟ ولا صغير تعطيه سيجارة؟ لمين بده منش؟ بدك الدخان؟ لا يا زلمة. لا. بحطها دمك. بحطها هات يا زلمة. معك قداحة؟ ولاعة معك؟ ليش أدخل؟ بسم الله الرحمن الرحيم. معك قداحة؟ لمين؟ ليش بتدخن؟ إلي. لمين؟ إلي. إلك؟ لا ما بدخنش أنا، ما شايف أو حاططها هيك بس. معك قداحة لو سمحت؟ لا لا. معاكم ولاعة؟ لمين؟ لمين؟ حدا الله بتدخن يا عم. شو النوع اللي بتدخنه؟ لمين؟ بلوز اصفر. إلك؟ عشان وجهك اصفر؟ رن لي على الشرطة كله بدخن. هات ولعة نولد بدخن احنا، بس يخلف عليك. شو بدك؟ لمين هاي؟ إلي. قديش عمرك؟ 14. بتدخن؟ خلينا نرن على الشرطة مين انت؟ نشوف نفحص. معك ولاعة؟ نعم. احنا بندخن يا خالتي؟ بندخن يا أخوي. ها؟ معك ولاعة؟ بتدخن انت؟ إيه جمال يا كم عمرك؟ 14. طيب إذا شافوك الشرطة عادي. اوعى تدخن. ولاعة. ولاعة. أنا أعطيك إياها. اشتريتها. أنا اللي معك إياها. اشتريتها من السيارات. ممنوع تدخن. صح ولا لا؟ كم عمرك أنت؟ أنا مش 14، أنت أكثر شيء 10 سنين 11 سنة. هاي بدك إياها؟ بس عارف إني فاهم، عارف إني عارف. أنا اعتبرني زي أخوك الكبير. أنا مسافر. منيح؟ بدل ما تشتري دكان اشتري شيء تستفيد منه، صح ولا لا؟ مرحبا. تقريبا سوينا مع 4 عطول عطول. هذا الشيء عن جد كله شكرا لك. تسلم. ما راح احكي كبير. okay، ايش اسمك؟ براء براء زيد. لا بس حرام يعني. بس لا هي درسنا ونشوف العالم، على فكرة في كثير ناس عطول كثير، مش شوي. والله لا والله اخذناها منه يعني، حرام يعني. شكرا شكرا. 14 سنة. انا قلت له هذا اخوه. ايش بتسوي؟ ولا السيجارة. ولا صغير تعطيه سيجارة؟ لمين بده نشيله بده يولعها حدا. ولا في؟ ما هو مش عارف يولعها. لا ما ينفعش، الله يسامحك ولا صغير. انا فكرت لو واحد جاي يولعها لحدا. لا يعني. لا الله يسامحك ولا صغير، شو بتسوي انت؟ يلا يلا. وصل. الف عافية. بدي اسالك، بدكم حشيش؟ شو بدك؟ حشيش. هذا اعطينا معك. معي. هذا بدكم؟ قديش بدك؟ قد ما معك هذا. في كثير يعني بتشتري؟ مرحبا، اسمي معاذ أبو غوش. أنا أول مرة بطلع يعني بصور حياتي، بدي أقرأ ديوان من شعري أنا كتبته.